السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا طريقة حذف جهات الاتصال المتكررة عندك بالجهاز. راح يستطيع هذا التطبيق إن شاء الله راح يقدر يلقى لك الأسماء المتكررة حتى تحذفهن. ندخل على البرنامج. هسه باوع مكتوب العثور على 2 جهات الاتصال متكررة. باح هو حددهن هنا. هاي عندك حذف المختار، يعني ذن المختارات راح يحذفهن من هنا. هاي تفعل الصح هيك تضغط حذف المختار، تأكيد الحذف. نعم هسه حذفهن المختارات، ها هي ما عندك شي. يعني برنامج بسيط ان شاء الله تقدر تحمله على الاندرويد. ان شاء الله رابط البرنامج راح تلقوه اسفل الفيديو بالوصف. اذا عجبك الفيديو اضغط اشتراك وعجبني ليصلك باذن الله كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.